عليكم الرياس؟ كاين كلشي بخير؟ صافا الحمد لله. كاين شي حوت، كاين شي تقواس، كاين شي خير، ان شاء الله يجيب الله الخير ان شاء الله للجميع. اليوم عاوتاني جينا نصيدو في مرلفت ان شاء الله، كنتمناو نشدو شي حوت باذن الله. الماء بارد شويه، الشهر 12 كما كتعرفوا الشهر واحد كيكونوا صعاب في الصياده ديالهم، ولكن الحمد لله حنا غادي نتوكلوا على الله ان شاء الله، ونحاولوا نبارطاجيو معكم لحظات زوينه ان شاء الله الا كاينين. الله يجيب الخير، الله يسهل على الجميع. يلا تابعونا في هذا الفيديو ان شاء الله، ونتمنوا يعجبكم وشجعونا من ديروا سبسكرايب اند لايك ان شاء الله، وحنا معكم. الله يجيب التقواس والحوت باذن الله. السلام عليكم. شحال كرش؟ شحال ساعة؟ حيت توما حيت تبارك الله. تبارك الله. زريقة الرايس سعيد. وييه ها هي بصحتك اسيدي. هذيك الصحاب بصحتك اسيدي بصحتك. واش شديتي هذا الريش؟ باش طمزت؟ بوخو هكاك كوريانو. تبارك الله اللهم بارك. تبارك الله تبارك الله. ايوا هذا هو الريس بصحتك اسيدي. بصحتك اخويا بصحتك. تبارك الله بصحتك اخويا بصحتك. استهديت كشت. تبارك الله تبارك الله تبارك الله تبارك الله. ما شاء الله ما شاء الله. يا مسكينة باخذة تتحرك. بصحتك الرئيس بصحتك. تبارك الله عليك. بصحتك سيدي بصحتك اخويا بصحتك. يلا سيدي بصحتك. تبارك الله عليك. وفين غادي دابا السوق الرئيس؟ السوق ولا السوق بالفاء؟ بصحتك اسيدي بصحتك. صحتك. بسم الله. هذه
التورات ديال هاد الخرجة الحمد لله. زريقة تبارك الله، اللهم يسر. هذه العشاق ديال التراث رويال زريقة. تبارك الله. وين الرايس؟ مرحبا. على مولانا نتمنوا ان شاء الله يجيب الله الخير. تبارك الله الحمد لله. يا بلاغ الحمد لله. الله الخير، اللهم لك الحمد. هذا مولانا. تبارك الله خير. على مولانا خير تبارك الله المهزة. الحصيلة الرايس سعيد. الحصيلة الحمد لله، اللهم لك الحمد. تبارك الله. الحصيلة هادشي اللي عطا الله والحمد لله.